في خمسينيات القرن الماضي أدى اكتشاف عقارين جديدين إلى نهضة سوق تقدر بمليارات الدولارات. لم يكن أي من العقارين مخصصا لعلاج الاكتئاب على الإطلاق، بل في ذلك الوقت كان العديد من الأطباء والعلماء يؤمنون أن العلاج النفسي هو الطريقة الوحيدة لعلاج الاكتئاب. رحلة الاستكشاف التي تلت ذلك على مدى عقود أحدثت طورة في فهمنا للاكتئاب، وأثارت أسئلة لم نكن نفكر فيها من قبل. أحد هذين العقارين المضادين للاكتئاب كان إبرونيازيد، وكان يهدف إلى علاج مرض السل. في تجربة عام 1952 لم يعالج السل فقط، بل أيضا الحالة المزاجية للمرضى الذين سبق وأن تم تشخيصهم بالاكتئاب. في عام 1956 لاحظ طبيب سويسري تأثيرا مشابها عند إجراء تجربة الإيميبرامين، وهو دواء لعلاج ردود الفعل التحسسية. أثر كلا الدوائين على فئة من الناقلات العصبية تسمى أحاديات الأمين. أدى اكتشاف هذه الأدوية المضادة للاكتئاب إلى ظهور نظرية عدم التوازن الكيميائي، التي تفيد إلى أن الاكتئاب ناتج عن عدم كفاية الأمينات الأحادية في نقاط الاشتباك العصبي في الدماغ. الإبرونيازيد والإيميبرامين وأدوية أخرى مثلهما كان يعتقد أنها تعيد هذا التوازن عن طريق زيادة توافر الأمينات الأحادية في الدماغ. استهدفت هذه الأدوية العديد من الأمينات الأحادية المختلفة، إنها تعمل على نطاق واسع من المستقبلات في الدماغ، ما يؤدي غالبا للكثير من الآثار الجانبية، بما في ذلك الصداع، الضعف الإدراكي كصعوبة التذكر، التفكير واتخاذ القرارات. على أمل جعل الأدوية أكثر استهدافا وتقليل الآثار الجانبية، بدأ العلماء بدراسة مضادات الاكتئاب الموجودة لمعرفة أي من أحادي الأمين كان أكثر ارتباطا بالتعافي من الاكتئاب. في السبعينيات تعاون العديد من الباحثين لإيجاد إجابة. يبدو أن مضادات الاكتئاب الأكثر فعالية تعمل على أحادي أمين واحد يسمى السيروتونين. أدى هذا الاكتشاف إلى إنتاج فلوكسيتين أو بروزاك في عام 1988. كان الأول من الفئة الجديدة من الأدوية تسمى مثبطات امتصاص السيروتونين الانتقائية، وتعمل على منع إعادة امتصاص السيروتونين لترك المزيد منه متاحا في الدماغ. عمل بروزاك بشكل جيد، وكانت له آثار جانبية أقل، ومن مضادات الاكتئاب الأقدم والأقل استهدافا. عمل صناع بروزاك أيضا على تسويق الدواء من خلال زيادة الوعي بمخاطر الاكتئاب لكل من الجمهور والمجتمع الطبي. أصبح المزيد من الناس ينظرون إلى الاكتئاب على أنه مرض ينشأ بسبب آليات خارجة عن سيطرة الفرد، مما قلل من ثقافة اللوم المرتبطة بالاكتئاب، وسعى المزيد من الناس لطلب المساعدة. في التسعينيات ارتفع عدد الأشخاص الذين يعالجون من الاكتئاب بشكل كبير. لم يعد العلاج النفسي والعلاجات الأخرى رائجة، وتلقى معظم الناس العلاج بالأدوية المضادة للاكتئاب فقط. تطورت النظرة منذ ذلك الحين، نظر أكثر دقة حول كيفية علاج الاكتئاب وما الذي يسببه. لا يستجيب كل شخص مصاب بالاكتئاب لمثبطات استرداد السيروتونين مثل بروزاك. يستجيب البعض بشكل أفضل للأدوية التي تؤثر على النواقل العصبية الأخرى، أو لا يستجيبون للأدوية على الإطلاق. يعد مزيج من العلاج النفسي والأدوية المضادة للاكتئاب بالنسبة للكثيرين أكثر فعالية من استعمال أحدهما بمفرده. نحن أيضا غير متأكدين من كيفية عمل مضادات الاكتئاب، فهي تغير مستويات المونوامين بعد ساعات قليلة من تناول الدواء، لكن المرضى عادة لا يشعرون بفائدة الدواء إلا بعد أسابيع. وبعد التوقف عن تناول مضادات الاكتئاب لا يعاني بعض المرضى من الاكتئاب مرة أخرى، في حين ينتكس آخرون. نظرية عدم التوازن الكيميائي هي في أحسن الأحوال تفسير غير كامل. لا يعقل أن معظم مضادات الاكتئاب تؤثر على السيروتونين بالصدفة، لكن هذا لا يعني أن نقص السيروتونين هو سبب الاكتئاب. ما زال علينا قطع طريق طويل لفهم هذا المرض. لحسن الحظ لدينا في الوقت الحالي أدوات فعالة لمعالجته. يعاني من الاكتئاب 10% من البالغين في الولايات المتحدة الأمريكية فقط. تعلم الأكثر على الأعراض، العلاجات المتاحة يساعدنا لاكتساب معرفة أكثر حول كيفية التعامل مع الاكتئاب والتغلب عليه.